السلام عليكم. الحمد لله، نهديو التأهل هذا الأنصار تاعنا اللي كانوا ينتظرونا نكونوا في la finale هذه تاع la coupe ligue هذه. ان شاء الله نهديو لهم الفوز و la coupe ان شاء الله في la finale ان شاء الله. Justement, la finale تلعبوا مع من؟ في déjà la coupe ما فيهاش équipe صغيرة ولا équipe كبيره. حنايا نديروا اللي علينا باه نفوزوا ب la coupe هذه، ما نحقروا حتى فريق. حنايا كيما مالفين، كيما شفت اليوم تلمسان اللي جاتنا مباراة صعبه. ان شاء الله فيها خير في la finale، ان شاء الله نفوزوا باللقب هذا ان شاء الله. احنا نبريباريو السيمانة هذه ان شاء الله الماتش تاع بسكره تاع championnat باه au moins نقدموا شوية في ال classement. ورا الماتش تاع بسكره ان شاء الله ندخلوا في السيمانة تاع coupe CAF هذيك، ان شاء الله نبريباريوها. لازم نروحوا باه نجيبوا résultat من هنا باه نتكاليفيو، باه يجينا au moins retour شوية نلعبوه à l'aise ان شاء الله. واش تقول جمهور؟ جمهور شبيبة القبائل معروف على كل حال، نشكرهم على المساندة اللي راهم يساندوا فينا. ان شاء الله au moins نهديو لهم un titre هذا العام ان شاء الله.